Bon السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا خواتاتنا احبابنا متابعينا الافاضل الزبائنين الكرام، امسية طيبة ان شاء الله للجميع، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف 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 خير. خوتنا مرحبا بكم في فيديو جديد كالعادة. خوتنا واش راه يدخلنا جديد ان شاء الله نحط لكم اليوم باذن الرحمن. دخلتنا بضاعة nouvelle collection ما شاء الله. طلعوا لنا ال live خوتنا بارك الله فيكم. ال partage وال partage عنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القويرير ولاية برج بوعريريج. مرحبا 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 بكم خوتنا. عزيز اليوم فيها جديد الله يبارك، الجودة والاناقه واللياقه. مرحبا بكم خوتنا، نستناهم يطلعوا معنا شوية ونوريو لهم واش دخلنا جديد تاع اليوم ان شاء الله. خوتنا couette deux places 5 pièces ف la haute gamme، هذه ممنوع على اصحاب القلوب الضعيفة. هكذا خوتنا couette ما شاء الله، couette ف lapin هذه تاع الارنب خوتنا ف la haute gamme classe بزاف ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا فيها، يجي فيها زوج مخايط uni وزوج imprimé و couette في المطروس، وعندنا هذه في ال deuxième تاعها تجي في القطيفه باهيه بزاف خوتنا هذه ما شاء الله ما شاء الله. couette ربي يبارك خوتنا، couette ننصحكم بها هذه ف la haute classe، ف la haute classe ما شاء الله. première couleur عندنا في ال noir، deuxième couleur عندنا في ال saumon، troisième couleur عندنا في الباش زيت، quatrième couleur عندنا في ال bleu vert. شوفوا الله يبارك couleur حلوة بزاف ما شاء الله. زيت cinquième couleur عندنا في الباش، عندنا في الباش خوتنا couette ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خوتنا شوفوا كيف يجيو لهم خايتي واحد. هذه خوتنا راح نديروا لها 1400 مليون و400. هذه خوتنا la haute classe ما شاء الله، premier choix ف l'original ربي يبارك، مليون و400. شوفوا كيف خوتنا تجي مليون و400. طلعونا غير live ربي يحفظكم ان شاء الله. les couleurs قلنا عندنا في ال noir، عندنا في ال saumon، عندنا في الباش، وعندنا في ال blanc cassé، وعندنا في ال bleu vert. هذو هما les couleurs تاعها، فيها 5 couleurs، فيها 5 couleurs. هذه couette deux places. نروحوا لكم ال couette تاع بلاصة خوتنا، couette تاع بلاصة. دخلونا في les modèles جدد عندنا هكذا في الاديداس ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. هذه خوتنا تجي 4 pièces يا اخي، تجي 4 pièces. عندنا مخده unie ومخده imprimée، couette و drap. قلنا مخده unie ومخده imprimée، couette و drap. هذه ما شاء الله في ال nouvelle collection خوتنا، موديل جديد ربي يبارك، الدفء ولا الحنان هكذا عزيوز. ايه تجي double face، قلنا face unie و face imprimée ما شاء الله. شحال درنا عنها السومه هذه؟ 600. هذه خوتنا ف la haute gamme عندنا في تاع ذراري هكذا، عندنا تاع الكبار وعندنا تاع الصغار. عندنا هكذا في النايك ثاني ربي يبارك، des modèles ما شاء الله خوتنا، les marques غير في ال tendance غير في الجديد. عندنا ثاني هذه deuxième couleur في النايك في ال bleu ربي يبارك. زيد عندنا في تاع l'enfant هذو باربي، عندنا تاع لاكوست. اعطيني تشوف هذيك تاع لاكوست. Voilà عندنا هكذا ثاني في تاع لاكوست. بزاف ناس سقسيونا على تاع لاكوست تاع بلاصة، راهي زادت دخلت خوتنا، راهي دخلت. Même ثاني الناس اللي راهم كوموندين تاع لاكوست راهي متوفرة خوتنا في المحل، راهي متوفرة باذن الله في المحل. زيد عندنا تاع الهرمس هذه ثاني خوتنا ف l'orange، راهي متوفرة باهيه بزاف ثاني خوتنا ما شاء الله، باهيه بزاف ما شاء الله. 4 pièces ربي يبارك، 600 600 خوتنا، 600. زيد زيد ال couette c'est bon. زيد واش دخلنا جديد؟ عطيني ادم اروح تاع معاه. خدنا دخلتنا الزوره تاع اولاد. الناس اللي راهم يسقسيونا على الكوفيرطا تاع الاولاد راهي مسفرة. عاود اقلب اقلب صحيح، voilà صحيت هكذا. خوتنا couverture تاع l'enfant راهي متوفرة. في la haute gamme ثاني، هذه في الخشين خوتنا، هذه في الخشين وتجي محفره، باهيه بزاف ثاني ما شاء الله. درنا لها 250 الف. عندنا فيها تاع البنات وعندنا تاع الدراري. زين افتح، اروح عاون، اروح افتح معاه هكذاك صحيت. عندنا هكذا تاع البنات، هذه تاع princesse هذه والله، ايوا 250 الف. زيد 250 الف. عندنا هكذا تاع ميكي ماوس، زيد ما شاء الله ما شاء الله 250 الف. شوفوا التحفار تاعها خوتنا، شوفوا ال qualité ما شاء الله، qualité تاعها بسم الله ما شاء الله 250 الف. زيد زيد les couleurs، زيد les couleurs، زيد les couleurs، زيد les couleurs خوتنا. طلعوا لنا غير live، ربي يحفظكم ان شاء الله. فيها des couleurs كامل ربي يبارك، des couleurs تاعها كامل ربي يبارك. زيد c'est bon c'est bon، مازالوا كاينين les couleurs. زيد روحوا لنا troisième article، tapis تاع كوزينه خوتنا، دخلونا واحد des modèles في الجديد ما شاء الله. هذه في ال deux places، tapis cuisine خوتنا في الجلد، la matière première choix ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا ال qualité تاعها، شوفوا كيف تجي. هذه جلد خوتنا، هذه تجي في الجلد، هذه تجي في الجلد، تجي 3 pièces، تجي واحدة كبيرة وزوج صغار، تجي واحدة كبيرة وزوج صغار. حطهم شوف الله صحيت. هذه واحدة، هذه زوج، زيد افتح شوف هذيك، وهذيك ثلاثة. شوف الله يبارك. وهذه تجي في الجلد، هذه اغسلي وعاودي، هذه ما تخلصش باذن الله، هذه ما تخلصش باذن الله اختي العزيزة. شحال درنا لها هذه؟ 180، 180 mille، 180 mille اختي العزيزة، 180 الف، 180. شوفوا les couleurs ربي يبارك. طلعونا غير live ربي يحفظكم ان شاء الله خوتنا. tapis cuisine تاع الجلد 180 الف. هذه تجي جلد خوتنا، ماشي antidérapant، هذه تجي في الجلد 180 الف. شوف les couleurs، شوفوا les couleurs الله يبارك، les couleurs ما شاء الله، les couleurs ما شاء الله، couleur تنسيك في خوتها. عندنا هكذا، هذا في الموديل الاول tapis cuisine، هذا deuxième modèle في ال tapis تاع الكوزينة يجي صغير عليه هكذا، هذا الكبير، ايوا هذا الكبير عليه، هذا يجي في الكبير voilà. إيه الله يبارك. هذه خوتنا في الكبيرة، شوفوا الله يبارك كيف تجي، هذه تجي كبيرة بزاف، واحدة كبيرة وزوج صغار ثاني، واحدة كبيرة وزوج صغار. هذه خوتنا دارت 250 الف، هذه في الموديل الكبير 250 الف، 250 الف. les couleurs ما شاء الله ما شاء الله كامل ربي يبارك. شوفوا الله يبارك هذه تجي كبيرة. هذه خوتنا راهي تاع جلده، هذه للعلم راهي تاع جلد، ماهيش antidérapant، ماهيش antidérapant. 250 الف. اعطينا les couleurs من ثم عزيوز. هذه خوتنا 250 الف. كاينه الاولى 180 والكبيرة هذه 250 الف، 250 الف. زيد ال tapis، ال tapis خوتنا راهي 190 الف، tapis 3D antidérapant ما شاء الله، هاي 190 الف اليوم ان شاء الله ب 190 الف. هذه خوتنا ال tapis هذه 190 الف، راهي كامل 190 الف. la dimension فيها متر و60 على متر 20 ب 160 الف. 190 الف، 190 الف، 190، 190 خوتنا. tapis تاع chambre antidérapant 3D 190 الف، 190 الف. غدوه ان شاء الله باذن الله رانا ندير لكم فيديو عليها spécial. C'est bon خوتنا، هذا واش راه دخلنا جديد تاع اليوم ان شاء الله. ما عليكم غير تبارطاجيو ال live هذا، ربي يحفظكم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.